ها كرار، شنو هاي بالعلاقي؟ ها؟ لا هيك شغله ماشي، ما عليك تجي جو. هذا يكون هذا. كرار نجم تعارك براس الشارع، قوم شوفه. نجم تعارك براس الشارع. ولك ويلا نتعارك. ذاك الكنافة مو راح اكلها انا ونجم قبل لا يجي كرار. نجم كرار جاب النهاية، قال كلوها انت ونجم. كرار جايبه؟ اي كرار جاب. كرار يجيب كنافه؟ اي جابها. ايش عجب؟ اي جابها. اول تالي كرار يجيب. هذا وين؟ ولك هذا وين راح هذا؟ لك هذا مروان بس لا تكذب علي. ولك الكنافه. ولك بس راح. ها وين رايح؟ قاعد انت يا قاسم. يلا. ها ولك وين نجم ما لقيته؟ هو واقع قال يجيب كرار. شنو؟ هو قال الكرار هيك عن نروح ناخذ كنافه مالته وناخذ. جربنا بالكنافه مالتي. شنو هاي نجم؟ ليش جربنا بالكنافه مالتي؟ غير تسوي مروان علي. هذا هو جاب لي. انت تسوي مروان نجم تسوي. هو جاب لي والله. اخوان تعاركون على مود كنافه، صدق كذب، على الاقل لو يا بيبسي.